السلام عليكم. اليوم نشوفوا في هذه لا فيديو لا كوموند جروب باي. الوغ هذا هو لو شيما غولاسيون اللي نخدموا عليها. بون هذه اون باز دوني جيستيون دو كوموند. كما كتشوفوا معايا عندي 5 ديال لي تابل. الوغ لا تابل كليون، لا تابل فيل، عندنا اون فيل فيها بليزيور كليون كما كتشوفوا لا غولاسيون. Un client peut avoir plusieurs commandes. Il y a un client de les commandes. Quand il y a la relation entre les clients et les commandes. On dit ID client, il y a clé étrangère. Il y a la table commande. Deuxième. Ou avec la clé primaire, il y a ID client. Alors, بالنسبة les commandes ديال واحد الكليون. Alors, شنو كنلقى هنا؟ كنلقى ثلاثة ديال les tables commande, détail و article. Alors, بغيت نعرف مثلا la commande. Alors, كاش كنشوف هنا كنشوف بأن عندي numéro de la commande. هي la clé étrangère الاولى اللي غدير la jointure بين la table commande et la table détail. وعندي la même chose ID article. انا كما كتشوفوا ID article comme clé étrangère ودرت une clé primaire concaténée بين numéro de la commande و ID article. وعندي هنا واحد l'information très intéressante اللي هي la quantité et هي la quantité commandée. Très bien. Alors d'abord نحاول ما امكن نبين لكم s'il vous plaît l'utilité ديال هاد لا كوموند هادي. Alors maintenant غادي ناخذ une nouvelle requête. تما ندير une nouvelle requête. Très bien. Alors la commande اللي غتمكنني باش ندير نكري زعما ان جروب. ناخذ هاد لو كا هذا مثلا. بغيت par exemple نعرف كل كليون شنو هما لي كوموند اللي عنده. Donc je vais regrouper هاد لي كوموند با كليون. alors كي غندير هنايا نتوما لاحظوا معايا s'il vous plaît. alors غادي ناخذ هنايا مثلا ناخذ لو نون ديال الكليون باغ اكزومبل ولا اي دي كليون اللي بغيت. اوكي وهنايا بطبيعه الحال غادي نشوف كاع لي كوموند اللي عنده. alors في هاد الحله هادي alors نديرو ان سيليكت عاديه. هي سيليكت ناخذ مثلا لو نون ديال الكليون وناخذ النيميرو دو لا كوموند. ناخذ النيميرو دو لا كوموند. alors les tables اللي غنحتاج ليهم هنايا نحتاج لدو تابل. لا تابل كليون لا تابل كوموند. تابل كليون et la table commande. مزيان. alors هنايا ندير اون ايكي جوانتور ها هي وير. alors ممكن انني نغونومي هاد لي تاب ندير لي زالياس ديالي. بون ها هي كليون وهنايا كوموند نسميها بحال هكا كوم وغنقول له هنايا سي بوان اي دي كليون كتساوي كوم بوان اي دي كليون. اوكي بيان. الوغ نمشي نشوفو هادشي هذا اش غادي يعطينا. لاحظوا معايا سيل بلي غادي نيكزيكوتي او عطيني هنا لا ليست ياك ديال لي كليون. كنشوف هنا لو نوم دو كليون كيتعاود دو فوا ولكن النيميرو دو كوموند عندي دو كوموند. لا كوموند 10 سي لا كوموند 20. بون هنا كيبان ليا بان الكليون راه هاد علاوي هادي مثلا عنده جوج ديال لي كوموند وتازي فؤاد مثلا عنده جوج ديال لي كوموند. واخا كيفاش غادي نكتب انا لا كوموند باش يقول لي راه هذا عنده جوج وهذا عنده جوج. الوغ في هاد الحاله هادي لاحظوا معايا شنو هما شنو التغييرات اللي غادي ندير في هاد لا روكيت. تو سامبلومون غادي نحتاج لواحد لا فونكسيون كيتسموا لي فونكسيون داغريغاسيون. الوغ مثلا غنقول ليه حسب لي شحال ديال لي كوموند. لاحظوا معايا سيل بلي غنقول له كاونت ها هي كاونت نيميرو دو لا كوموند. اوكي وغادي نجي لهاد البلاصه هادي هنا وغندير جروب باي شنو انا غادي ندير له جروبمون باغ لو نون ديال الكليون. اذا غندير كل نصايب هنايا جروب باي نو بوان فيرغول. الوغ نمشي نشوفوا هادشي هذا اش غادي يعطينا. لاحظوا معايا جيكزيكوت اش كيقول لي هنايا. تيقول لي لو نون دو كليون مثلا علاوي عليه عنده جوج ديال لي كوموند وتازي فؤاد عنده جوج ديال لي كوموند. بون هاد لا كولون هادي راه ممكن نبدل ليها الاسم ديالها. مثلا غنجي ندير هنا از نكتب مثلا نومبر دو كوموند. نومبر دو كوموند بحال هاد الشكل هذا. الوغ نعاود نيكزيكوتي. هانتوما لاحظوا معايا هي عندي هنايا كليون علاوي عليه عنده جوج ديال لي كوموند. كليون تازي فؤاد عنده جوج ديال لي كوموند. تري بيان. الوغ هنا شنو كنشوفو سيل بلي شنو هي لا ريغل اللي خصني نفهم مزيان باش نبغي ندير غروبمون. لاحظوا معايا هاد لو جروب انا غادي نصاوب هنايا لو جروب بارابور او نون. اذا هاد لو نون خصو يكون سيتي لا كوموند سيليكت. لاحظتوا معايا هي جروب باي نون. هنا كنقول ليه عطيني لو نون سيليكت نون. الوغ
دابا الاشكال اللي كاين شنو هو ان هنا كديروا هاد لا كلي ديال الغروبمون ديالكم ولكن خصكم تتبعوها بدي فونكسيون d'agrégation. Alors les fonctions d'agrégation bon كاين بزاف دي فونكسيون d'agrégation زعما دي فونكسيون اللي كيخدموا ليا بالنسبه لي جروب. حنا شفنا دابا كاونت كاين دوطخ كوموند بيان سور. هانتوما نقدروا نديروا ان اكزومبل باش نبين لكم شنو هما لي فونكسيون d'agrégation. Alors ناخذوا مثلا باغ اكزومبل بون كاين بزاف ديال لي كا. ناخذوا مثلا عندي هاد لا طابل ارتيكل اوكي. ناخذوا لا طابل ارتيكل وناخذوا شنو هي زعما اغلى ارتيكل عندي وارخص ارتيكل ولا موين ديالهم ولا سام اكسيتيرا. بون انتم لاحظوا معايا نقدروا نديروا هذا ليكزومبل هذا غنقول له سيليكت. اذا بروميير فونكسيون داغريغاسيون كنخدموا بها هي لا فونكسيون ماكس غنقول له ماكس بي او اوكي. الوغ هاد ماكس بي او فروم ارتيكل max PU from article. هانتوما لاحظوا معايا s'il vous plaît point virgule. عندي l'exécution juste ديال هاد لا كوموند هادي اللي هي زعما بسيطه. لاحظوا تيقول لي هنايا بان مثلا 400 هي اغلى ارتيكل. الوغ نمشيو نجربوا نشوفوا هنايا نفيريفي select مثلا PU from article الوغ j'exécute. هو يجيب لي كاع لي بري اللي كاينين بالنسبه للارتيكل. لاحظوا معايا سي فري ان 400 هي اعلى زعما اغلى ارتيكل. بون هذه ماكس. نقدر نزيد هنايا از نقدر ندير هنايا ماكسيموم. هذا ماكسيموم. واخا ارخص ارتيكل مثلا نقول له مين بي او از مينيموم. بيان. الوغ نمشيو نشوفو سيل بلي هاد ارخص ارتيكل نورمالمون تعطيني 100. لاحظوا معايا كيعطيني هنايا الماكسيموم هي 400 والمينيموم هي 100. الوغ نقدروا نزيدو دوطخ فونكسيون مثلا لا موين افي بي او. هيا افي بي او فروم ارتيكل لا موين. لاحظوا معايا نقدر نزيد هنايا مثلا از موين j'ai renommé tout simplement هذيك لا كلام. هي لا موين ديالي هي 250. نقدر مثلا ندير لا سام. لاحظوا معايا فيرغول كنديروا السام. لاحظوا كيفاش كنكتبها سيل فو بلي اس او ام بي او. نديروا هنايا از سام اي جيكزيكوت. لاحظوا جيكزيكوت اوكي. كاونت خلاص شحال عندي ديال لي زارتيكل في هاد لا طابل. الوغ ندير هنايا كاونت بي او از نقدر نرجع للسطر الا بغيت كاونت بي او از مثلا نقول ليه هنا النومبر دارتيكل لو نومبر دارتيكل Alors j'exécute. لاحظوا معايا s'il vous plaît. هو عطاني هنايا maximum, minimum, moyenne, somme et le nombre d'articles. Donc هادو 5 لي فونكسيون d'agrégation اللي كنستعملوهم سوفون بالنسبه لهاد لو كا ديال الغروغروبمون. دونك كما كتشوفوا معايا s'il vous plaît هنايا select non count numéro de la commande. اذا دابا s'il vous plaît نحاولوا نكملوا في هذا الاتجاه ولكن غادي نستعملوا بطبيعه الحال نقدروا نحتاجوا لشي وحده من هاد لي فونكسيون هادو. الوغ مثلا بغيت نشوف باغ اكزومبل علي مثلا. هذا راه سي ان كليون اللي عندي. بغيت نعرف باغ اكزومبل شحال عنده ديال لي كوموند عندي في هاد لا باز دوني. الوغ كي غندير هنايا غنقول له هنايا سيليكت نون. غنمشي نجيب لو نون من لا طابل كليون اوكي. غنجيب لو نون من لا طابل كليون فيرغول. الوغ نقول ليه احسب لي شحال ديال لي كوموند عند هذا السيد هذا. مثلا نقول ليه هنايا كاونت اوكي ونمشي نجيب لا كوموند. هي النيميرو دو لا كوموند اذا في هذه الحاله هذه نقول له نيم كوم. هي نيم كوم ونجي لهاد البلاصه ندير از لا ميم شوز نومبر
de commande. غير كنسمي هاد لا كولون هادي. الوغ شنو هما لي طاب اللي غنحتاج ليهم هنايا؟ غنقول له فرون، الوغ كليون نسميها سي، هادي لا ليا ديال هاد لا طاب، ونمشي نجيب كوموند ونسميها كوم. الوغ دابا خصني ندير لا جوانتور ما بينات هاد لي دو طاب. كيف ما كتشوفوا معايا عندي كليون، هي ان كليون il peut avoir plusieurs commandes. وعندي هنايا ايدي كليون كلي étrangère، ها هي لا كلي بريمير ديالو. سي سكو جو في فير. الوغ هنايا غنجي ندير where c point id client كتساوي com point id client. اوكي. الوغ دابا غنقول ليه عطيني par client. اذا اش غندير هنايا؟ نقول ليه جروب باي نو، جروب باي نو. لاحظتوا معايا سي بلي درت هنا سيليكت نو، هنا جروب باي نو. Très bien, c'est-à-dire je vais regrouper par le nom ديال le client. واخا نمشي نديرو ليكزيكسيون ديال هاد لا كوموند هادي. لاحظوا معايا تيقول لي بان علاوي هادي مثلا عنده جوج ديال لي كوموند، تازي فؤاد حتى هو عنده جوج ديال لي كوموند. تري بيان. كون بغيت نقول ليه مثلا جيب لي انا غير هذا الاول هذا علاوي عالي مثلا، الوغ شنو خصني ندير هنا؟ سي بلي خصكم تزيدوا اون نوفيل كوموند. اتونسيون ما خصناش نديرو واير، لان دابا غندير اون كونديسيون على لو جروب. اذا كاينه واحد لا كوموند كتسمى هافينغ، ها هي هافينغ نو لايك، وندير اونتر ابوستروف ونقول ليه مثلا علاوي عالي هنايا اي بوان فيرغول. اذا لاحظتوا معايا سيل بلي. الوغ دابا ندير ليكزيكسيون غيجيب لي غير ان سول كليون، ها هو علاوي عالي تيقول لي راه عنده جوج ديال لي كوموند. تري بيان. الوغ دابا غنمشيو في نفس السياق، هي ان مثلا هاد السيد هذا بغيت نعرف مثلا كاع لي كوموند اللي عنده. اوكي انا درت هنا كاين جوج ديال لي كوموند. اوكي الوغ اكثر من هكا هي ان كل كوموند ما نكرهش يجيب ليا لو مونطون جلوبال ديال شاك كوموند ديال هاد الكليون هذا. اذا في هاد الحاله سي بلي لاحظوا معايا عندي هنايا بليزيور كوموند كيف ما كتشوفوا معايا. عندي لا طابل كوموند، لا طابل ديتاي اي لا طابل ارتيكل. اذا انا غادي نحاول ما امكن نخدم بهاد لي دو طابل، لا طابل ديتاي اي لا طابل ارتيكل. الوغ شنو كيبان لي في لا طابل ديتاي؟ كاين النيميرو د لا كوموند، اوكي، وعندي لا كونتيتي كوموندي، ندير واحد لارتيكل. الوغ انا عندي بليزيور ارتيكل كيف ما كتشوفوا لا جوانتور. اذا غادي نمشي نجيب مثلا كل كوموند شنو هو لو مونطون جلوبال ولا لو مونطون اور تاكس ديالها. بون هادشي اللي غنحاول ندير دابا، نتوما تبعوا معايا. الوغ نجي لهنا، الوغ لاحظوا معايا ندير سيليكت. الوغ بطبيعه الحال ندير فرا. شنو هما لي طاب اللي غنحتاج جوج ديال لي طاب، لا طابل ديتاي اي لا طابل ارتيكل. الوغ كيفاش كاين لو ليان ما بين لا طابل ديتاي لا طابل ارتيكل؟ الوغ لا طابل ديتاي كيف ما كتشوفوا معايا كاينه اي دي ارتيكل كلي اترونجير، وعندي هنا اي دي ارتيكل كلي بريمير. دونك كاين هاد لو ليان ما بين هاد لي دو طابل. دونك شنو غندير هنايا؟ غادي نجيب جوج ديال لي كوموند ديال لي طابل بليتو. ها هي ديتاي غنسميها دي، ونجيب ارتيكل ونسميها ا. اوكي تري بيان. الوغ هنايا ارتيكل، اسمح لي هنايا كاينه ارتيكل بحال هكا مكتوبه سي، هيا ارتيكل. تري بيان. الوغ شنو كنت غنجيب هنا سيل بلي؟ غادي نجيب مثلا من لا طابل ديتاي نجيب النيميرو د لا كوموند. هانتوما سيل بلي نقول له نيميرو د لا كوموند فيرغول. الوغ هنا شنو خاصني؟ غادي نمشي نقول ليه جيب لي الثمن ديال واحد لارتيكل، هي بري يونيتير، ونديرو لا مولتيبليكاسيون بلا كونتيتي كوموندي، ويجمع ليا كلشي كاع دوك لي زارتيكل اللي كاين في ديك لا كوموند. اذا اش غندير هنايا؟ ندير لا سوم، ها هي السوم ديال اش؟ ديال بي يو بري يونيتير multiplié par quoi? Multiplié par la quantité commandée. Alors la quantité commandée هي اللي عندي في هاد لا طابل ديتاي. اوكي مزيان. هنا غنسمي هذا از اشتي، زعما اور تاكس، لو مونطون اور تاكس. اوكي مزيان. الوغ دابا خاصني ندير لا جوانتور ما بينات لا طابل ديتاي اي لا طابل ارتيكل.
Alors في هذه الحاله هذه دونك شنو غنديرو هنايا غنقولوا where d.id article كتساوي a زعما article point id article اوكي مزيان. الوغ هنا دابا سي لو بلاي كتشوفوا معايا خصني نغروبي باغ نيميرو دو كوموند. اذا شنو نقول له هنايا نقول له جروب باي نيميرو دو لا كوموند. هيا جروب باي نيميرو دو لا كوموند. الوغ نمشيو نشوفوا هذا الشيء هذا شنو غادي يعطينا. ولاحظوا معايا سي لو بلاي عندي نيميرو دو لا كوموند نيميرو دو لا كوموند. ردوا البال سي لو بلاي سي تري امبورطون. ديما هذاك اللي غتغروبيو به خاصو يكون عندكم parmi هاد لي كولون اللي كاينين في لا كوموند سيليكت. اوكي الوغ نسيليكسيوني بيان سور نقولوا اكزيكوتي. تري بيان. الوغ شنو كنلاحظوا دابا هنا كوم ريزولتا هو جاب لي كاع لي كوموند. اوكي لا كوموند 10 لا كوموند 20 30 et 40 et chaque commande عندها لو مونطون جلوبال ديالها. مزيان. انا بغيت مثلا نقول له مثلا جيب لي غير لا كوموند نيميرو 10. اذا في هذه الحاله شنو غنقول هنايا نقول له having numcom égale 10 point virgule. شتي تنقول ليه سير جيب لي لو مونطون اور تاكس ديال لا كوموند نيميرو 10. تري بيان. اذا غادي نصاوبو بحال هذا الشكل نقول له اكزيكوتي هوب هو جاب لي juste la commande numéro 10. ok alors نتمنى يكون هذا الشيء هذا يكون مفهوم. alors ندير واحد بتي ريزومي رابيد. alors ملي كنبغيو نستعملوا جروب باي شنو خصني نرد البال؟ خاصني نرد البال علاش غادي ندير الغروبمون. بون هاد لو شون اللي غندير عليه لو غروبمون خصني نكون عندي في لا كوموند سيليكت، ولكن اي حاجه خصها تجي ابري خصها تكون une fonction d'agrégation. Alors, on a bien comme ça des fonctions d'agrégation, qui est la fonction max, la fonction min, la fonction avg, la fonction sum, la fonction count. Bon, كيف ما شفنا في كاع les exemples اللي شفنا في هاد la vidéo هذا. Donc, ردوا البال s'il vous plaît. إذا قلت لو نون مثلا هاد ليليمون اللي تيكون بعد جروب باي خاصو يكون عندكم هنا في لا كوموند سيليكت. وشنو خصو يتبعو؟ خصها تتبعو une fonction d'agrégation parmi les fonctions les وريتكم. طبعا الحال كاين d'autres fonctions bien sûr d'agrégation. Très bien. Deuxième des choses قلت لكم بان كاينه having. alors having شنو كنقصدوا بها؟ هذه سي une condition على لو جروب. شتي مثلا انا قلت لي هنايا جروب باي نو شتي having نو لايك. دونك ما قلتلوش هنا وير. دونك ما خصنيش نجي هنايا ونقول له وير مثلا وير نو لايك فلان. علاش؟ لان حنا كنديرو ان غروبمون. تنقول ليه سير جيب لي كاع لي كوموند ديال واحد الكليون بيان ديتيرميني. ايوا نتمنى تكونوا فهمتوا سي لو بلي هاد لا كوموند جروب باي و هافينغ بالنسبه لا كوموند سيليكت. ميرسي.